اخوان اخوات، السلام عليكم. صحاب قناه الكتروتيك، مرحبا. اليوم ان شاء الله غادي نشوف معكم واحد لا بتيت بومب كما كتشوفوا، بتيت بومب مونوفازي. كيفاش نبرونشيوها، كيفاش نديتيكتيو الخيوط الا ما عندناش واحد البلاك سيناليتيك. حيت لا بليبار دي موتور بومب اللي كيكونوا صغار بحال هذا الشكل كيكونوا عندهم 3 كابل خارجين من القلب ديال الموتور كيف ما كتشوفوا. بغينا نديتيكتيو ونعرفوا هاد الخيوطه فين غنبرونشيو 220، فين غادي نزيدوا واحد لو كوندونساتور دو ديماراج. غادي نحاولوا نشوفوا هاد المسائل ان شاء الله. المهم غير لو برانسيب، هاد لي موتور كيكونوا فيه القلب ديالهم دو بوبين، ان بوبين بيرمانونت اي ان بوبين اوكسيليير. الاوكسيليير سي بور هي اللي كيتبرونشا معاها لو كوندونساتور باش كيديماري الموتور، و ابري واحد سيرتان طون ملي كيديماري الموتور هذاك لو كوندونساتور ما كيبقى عنده حتى شي دور، يعني كيساعد غير الموتور في داك الديماراج الاول. اذا تحط قدامنا هذا الموتور، بغينا نديتيكتيو هاد لي فيل هادو فين غندخلو 220 ديالنا. لو برانسيب كيقول لنا بانه كاينين دو بوبين، واحد لا بوبين الريزيستونس ديالها كبيره، وواحد لا بوبين الريزيستونس ديالها صغيره، ومشاتين هما من واحد الراس ديالهم. اذا كيوليو عندنا 3 كابل. دابا غنعرفوا لو بوين كومون، وغنعرفوا لا ريزيستونس الصغيره ولا ريزيستونس الكبيره. لا ريزيستونس الصغيره هي اللي كتكون بيرمانونت، هي اللي كتركب فيها 220، ولا ريزيستونس الكبيره هي دو ديماراج. اذا نبداو على بركه الله. عندنا واحد الملتيمتر ميتريكس ولا كالكو سوا لا مارك، ما يعنيناش. المهم اللي غادي يعبر لنا كونتينيتي. غادي نشوفوا، غادي نحطوا او هازار، غادي نحطوا هذا هنا، وغادي نطراسيو واحد لو شيما اللي غادي نسميوه ا و بي و سي. وغادي نشوفوا هاد الكابليات اللي خارجين عندنا من الموتور 3. دونك كيف ما شفتوا غادي نحطوا واحد لابورن هنا، وغادي نحطوا واحد لابورن بار اكزومبل هنايا. المهم دابا راني خدام عشوائي باش غادي نشوف العباره شنو غادي يعطيني. اذا كتشوفوا هنا في ميتريكس عطاتني 19 اوم. غادي نحط 19 اوم هنا. دونك عندي 19 اوم ما بين لو نوار وما بين لو فيغ. غادي نخلي هذا في بلاصتو، وغادي نحول هذا غنديرو هنا. غادي نشوف لاباراي عطاتني 26,7، نقولوا حنا 26 اوم ما بين لو فير و لو روج. فوالا. دابا اشنو بقى ليا؟ بقى ليا لو روج و لو نوار. فوالا. شحال عطاني الاخوان؟ عطاني 8. اذا 8 اوم ما بين لو روج و لو نوار. دابا انا عرفت لي بوبين ديالي، لقيت العبار ديالهم. اذا الا لاحظتوا الاخوان واحد الملاحظه هنايا، قلنا كاينه بوبينه صغيره وكاينه بوبينه كبيره. الا شدينا هاد لابوبين هادي 19 بليس 8 كتعطينا لا سوم ديالهم 26. اذا هاد الويت هادي هي الصغيره، و 19 هي الكبيره. 8 بليس 19 هي 26 ابوبري 26. اذا غادي نرجع دابا لو كابلاج. دونك الا لاحظتوا الاخوان غادي يكون عندي هذا اللي عاطيني 8، هاد لو نوار هذا ديال الموتور هذا، وهاد لو روج هي لا ريزيستونس الصغيره هي 8. دونك سي لا ريزيستونس بيرمانونت. دونك غنقول بان هاد الأ راه هي 8 اوم.
وهاد لو بوان كومان هو هذا، لان الا شديت هذا وديتوه لو فير شحال غادي تعطيني؟ غادي تعطيني 19. اذا هاد لو نوار هو لو بوان كومان، ها هو خليته في بلاصتو، اذا هذا هو لو 19. اوم. اذا سي اللي هو لو نوار، و بي هو لو فير، و ا هو لو روج. دونك هاني عرفت دابا لي بوبين ديالي. دابا كاينه واحد لا لوا كتقول لنا الاخوان خاصنا نبرونشيو 220 في الكوما في هاد السي هادي. دونك غتكون عندي هنايا ما بين هذا وما بين لا ريزيستونس صغيره اللي هي هادي. دونك هادي هي 220 والكوندونساتور كنديروه ما بين لا ريزيستونس صغيره وما بين لا ريزيستونس كبيره اللي هما هادو. فاهمين الاخوان؟ اذا هذا هو الكابلاج. اذا واحد الريفيزيون قلنا هذا هو البوان كومان اللي لقيت، وهذه هي لا ريزيستونس صغيره اللي عبرت ما بين هذا وهذا كنلقى 8 اوم، وما بين هذا وهذا كنلقى 19 اوم. اذا هذا هو الكومان، وهذا فين غادي ندير الكوندونساتور. الكوندونساتور نعاود نقول للاخوان الدور ديالو هو كيعاوننا في الديماراج ديال الموتور باش يدور الموتور. انا غادي نتعمد ما غاديش نكابلي الكوندونساتور، وغادي نعاون هاد الفرفاره بيدي غادي يدور الموتور الاخوان. انا غادي نرجع لكم. اذا الاخوان كيف ما كتشوفوا انا عطيت 220 هنا ما بين لو روج وما بين لو نوار. هذا هو خارج من القلب ديال الموتور، هذا هو لو بوان كومان ديال لي ريزيستونس. انا غادي نعطي 220 دابا، ولكن الموتور ما غيدورش، غادي نعاونو بالفرفاره من هنا غادي يدور. ولكن جو فو كونسي با باش ديروا هذه المساله هذه غير بور باش نوصل لكم المعلومه ديال هذا الكوندونساتور اشنو الدور ديالو. ها هو ما مكابليش دابا الاخوان، ها لو كوندونساتور ديالي فين كاين، ها هو غادي نزلو هنا. Je vais brancher d'abord le 220. كيف ما كتشوفوا الاخوان انا غادي ندور فرفاره دابا بيدي. فوالا ها هو كيدور والكوندونساتور كاع ما كاين. ها الكوندونساتور الاخوان ها هو، يعني سي ان كوندونساتور دو ديماراج. كاينين عندنا واحد لي كوندونساتور كيكونوا ديال فاسون بيرمانون، هادوك شكل اخر. الشكل اللي كنهضر عليه اليوم هو هذا. انا غادي نعاود نرجع لكم، غنكابلي لو كوندونساتور وغادي نعطي 220 غادي يخدم الموتور ديريكتومون. اذا الاخوان انا عطيت 220 ديالي ما بين لو روج وما بين لو نوار اللي هي لا ريزيستونس صغيره اللي كنت لقيت فيها 8 اوم. وها لو كوندونساتور برونشيتو ما بين لو روج و لو فيغ. اذا واحد النصيحه الاخوان بالنسبه لهذا الكوندونساتور، هذا لو كوندونساتور الاخوان فاش تبغيو يعني تستعملوه راه ما كيبانش واضح هنا مع سميتو، من الاحسن يكون 400 فولت ولا 350. هذا 12 ميكروفاراد، يعني راه كاين 12 ميكروفاراد مكتوبه فيه 250، ولكن نتوما خدموا ديال الديماراج ديال 400 فولت او 350. المهم ما تكونش نازله على 350 باش كيعاون الموتور باش يدور. الا شريتي ديال 250 فولت وركبتيه
يقدر الموتور ما يدورش لك. دونك كنصحكم باش ديروا دي كوندونساتور ديال 350 فولت ولا 400 فولت، راه كتكون مكتوبه فيه. اسمحوا لي الاخوان راه ما طلام شويه. المهم انا غادي نعطي 220 دابا وغادي نشوفوا الموتور غادي يدور بلا ما ندور الفرفاره. اذا على بركه الله. فوالا اذا تبارك الله الاخوان، نتمنى تكونوا استفدتوا وما تنسوناش من الدعم ديالكم، راه هو اللي كيحفزنا باش كنقدموا لكم هذه المعلومات. تبارك الله على جميع الاخوان وجميع الاخوات.